حفظك الله بارك الله من فضلك. هناك قصة معروفة عن ظروف الشيخ عبد القادر الجيلاني في بغداد المعلى، أرجو من فضيلتكم أن تذكرها لمشاهدي قناة مدني. نعم، هنا قصص كثيرة ما شاء الله. في مكوثه لبغداد، وفي هذه القصص وفي هذه الأحوال عبر للطلاب العلم خاصة. قال رضي الله تعالى عنه في أحد مجالسه: كنت أقتات بخرنوب الشوك وقمامة البقل وورق الخس من جانب النهر، وبلغت بي الدائقة في غلاء نزل ببغداد. يعني البغداد كان معروفة في الغلاء، وكان مدينة متحضرة. يقول: إلى أن بقيت أياما لم آكل فيها طعاما، فذهبت أتتبع المنبوذات لأكلها، فما ذهبت لموضع إلا وغيري قد سبقني إليه، حتى وصلت إلى مسجد ياسين، فدخلت وقد كدت أصافح الموت، فإذا شاب أعجمي يدخل ومعه خبز وشبع، وجلس يأكل، فرآني فقال: بسم الله يا أخي، فأبيت، فأقسم عليه، فأكلت متقاصرا، فقال: من أين أنت وما شغلك؟ قلت: أنا من جيلان. فقال: وأنا أيضا من جيلان، فهل تعرف شابا جيلانيا يسمى عبد القادر الزاهد؟ فقلت: أنا هو. فاضطرب وتغير وجهه، وقال: والله لقد وصلت إلى بغداد ومعي بقية نفقة لي، فسألت عنك فسألت فلم يرشدني أحد، ونفدت نفقتي، ولي 3 أيام لا أجد ثمن قوتي إلا مما كان لك معي، وقد حلت لي الميتة، فأخذت من وديعتك هذا الخبز والشبع، فقل طيبا فإنما هو لك، وأنا ضيفك الآن بعد إن كنت ضيفي. فقلت له: وما ذاك؟ فقال: أمك وجهت لك معي 8 دنانير، فطيبت نفسه ودفعت إليه باقي الطعام وشيئا من الذهب، فقبله وانصرف. ما شاء الله. وهكذا كان أوقاته في بغداد.